بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده ان شاء الله هنتكلم عن ازاي نقدر نتعامل مع البوت بريس عن طريق الاي بي اي. الجزء بس اللي انا هركز فيه، طبعا الاي بي ايز المفروض هكون فيها تفاصيل كتيرة، انا بس هركز عن ازاي نعمل اوثنتيكيشن وازاي نقدر انتجريت مع الكونفرزيشن نفسها بتاعت البوت اللي احنا عاملينه، ونقدر نرسل نستقبل المسج، ان احنا نقدر يعني نكتب له مسج ونشوف الريسبونس بتاع البوت بريس ايه مع المسج اللي احنا كتبناها. احنا طبعا عاملين الدومين بتاعنا هنا لوكال هوست والبورت 3000. ف هنكتب مثلا حاجه زي البوست من كمثال. بداية هنكتب اللوكال هوست والبورت 3000، بنحط سلاش اي بي اي فيرجن 1 اوثنتيكيشن لوجين بيزك ديفولت. دون اليو ار ال اللي بنستخدمه علشان نقدر نعمل الاوثورايزيشن ونجيب التوكن اللي هنقدر نكلم بيه بعد كده الاي بي ايز. فلو عملنا سند بيبدأ يرد علينا بالتوكن المناسب. طيب، ال ال في حاجة هنا في البادي لازم نروح حاطين جيسون اوبجكت في اليوزر نيم والباسورد بتوعنا بالصورة دي ايميل. طبعا ده بداية الجيسون اوبجكت ايميل، وبعدين نحطهم فوق بعض، نحط الايميل اللي احنا حاطينه، اللي احنا بنستخدمهم عشان نعمل اكسس على او لوجن على البوت بريس نفسه. يعني لما باجي اعمل لوجن على البوت بريس بورتال بيطلب مني ادخل يوزر نيم باسورد. هم اللي احنا بنحطهم هنا، ده اليوزر نيم وده الباسورد. هو طبعا اليوزر نيم بسميه ايميل، تمام، بيكون بالصورة دي. خلاص، مجرد ما حطينا دون في البادي، ونشوف البارامتر هنا مفيش بارامتر، نحط اليو ار ال بالصورة دي ونشوف التوكن يجي لنا، وخلاص ناخده كوبي ونروح حاطينه في الريكوست التاني اللي هو send مسج. دلوقتي احنا خلاص عندنا اليو ار ال التاني بتاع احنا خلاص هنرسل المسج ونشوف الريسبونس بتاعها ايه. فانا مثلا هحط في الاثورايزيشن، اختار في التايب بتاع الاثورايزيشن بيرر توكن واحطه هنا، تمام. والبارامتر بحط include NLU عشان يجيب لي NLU اللي هو فاهمها الانتنت الانتيتيز السلوت لو فيه. وهنا مثلا بقول له هاي، او بقول له اي حاجة، اريد حجز رحلة من الرياض إلى القاهرة، تمام. فكده ده الفورمات بتاع المسج اللي انا ببعتها، بكون جيسون، بختار ان هي زي جيسون. طبعا رو بختار ان هي رو بعدين جيسون. وطبعا في الاثورايزيشن بحط التوكن اللي انا جايبه، في البارامتر بحط هنا include NLU، ده اليو ار ال سلاش بوتس. النقطة مهمة هنا في سلاش بوتس، بعد فيرجن 1 بحط سلاش بوتس، بحط اسم البوت اللي انا عايز اكلمه، لان بيكون في عندي اكتر من بوت زي ما احنا شايفين. فباخد ده مثلا كوبي واروح حاطه في الجزء دون، وبعدين في كونفرس بحط يوزر اي دي، وبعدين سيكيور، وبعدين بحط انكلود ان ال يو زي ما هي هنا في البارامتر. في البادي طبعا بحط التايب بتاع المسج اللي انا ببعتها تكست، وبحط التكست نفسه اللي انا عايز ارسله، ونشوف الريسبونس. اريد حجز رحله من الرياض الى القاهره. هنا فعلا قال لي بالطبع يمكنني حجز رحله. ده المسج الاولانيه، الريسبونس الاولاني. وده الريسبونس التاني طبعا من رحله من الرياض، ده عشان بتاعت السلوت. وهنا بقى ال NLU اللي طالع معانا، الاناليسيز اللي هو عمله. هنا الانتيتيز ظهرت القاهره، ال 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 وطبعا الكونفيدنس بتاعها 1%، 100% يعني. وهنا السيتي برضو الرياض، والكونفيدنس 100%. ومحدد كمان بداية الكلام في التكست، يعني الجملة طويلة
في السطر او بدأت عند الكاركتر 17 كلمة الرياض، وانتهت عند كاركتر 23. كلمة القاهرة بدأت عند 28 وانتهت عند 35. فدي حاجات لطيفة ممكن نستفاد منها فيما بعد. لو عايزين نعمل مثلا جي يو اي انتجريت مع مع البوت بريس. طبعا هو اتعرف على اللغة. لو كان كاتب حاجة بالانجلش هي ايه، هيكتب unknown او هيكتب انجلش، ده ممكن تعرف على هيكتب unknown لان البوت ده معمول عربي، فهو هيحس انها حاجة مش معروفة. السلوتس بقى، هنا سلوتس عارف ان هي فروم سيتي رياض. هل انا كنت عامل فعلا من الرياض؟ فعلا فروم سيتي تعرف انها رياض. والتو سيتي عارف انها ايه، القاهرة. دي حاجة ممتازة جدا. انت عارف انها بوكينج طبعا. في هنا الانتنت الاساسي لو تلاحظ في الاول، وفي لو في اكتر من انتنت هو شاكك فيهم، وكل كونفيدنس بتاعه كل واحد. بس بما انه 100% فهو خلاص ايه، ما فيش غير انتنت واحدة في الاري دي. يعني في اري وفي واحدة بس اللي هي الايه اللي هيتعامل معاها. بس دي ببساطة كده الاي بي اي بتاعت البوت بريس، وهي يعني بسيطة زي ما احنا شايفين. وهنحط لكم اليو ار ال اكزامبلز دول في الديسكربشن ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.